أني صف سادس، بس أرجع أريد إنه تفتح مدرستي مشان أدرس، يعني أحسن ما يضيع من عمري دراسة. أريد أدرس بلغتي بلهجتي، أريد يعني أرجع للحياة الطبيعية. أنا اشتقت لمدرستي لأني كنت شاطرة بها وأحب مدرستي كثير وأحب التعليم. يعني المدرسة قربت تفتح، نريد إنه ندرس إن شاء الله نريد إنه ندرس بقريتنا. Em dixwaz xwendina xwe, em dixwazin xwendin bixwînim. Ez dixwazim xwendina xwe bikemilînim. Ne tu xwendin li vir cem me heye. Ne tiştek dixwazim bixwînim, ez veger malê xwe, alem nema dihemilê, ne sarbûnê, malê me xerabe, em dixwazin berî şita vegerin bona, berî sermê vegerin bona malê xwe çêkin. Em sermê nema dihemilî ne germê, em dixwaz xwendin, em dixwaz xwendina xwe bikemilînim. Em cem xwendin, xwendina me her ez ê bihetimim, heyata me bide mirî, xwendin nexwend ez ê heyata xwe bide mirînim. Yani ez dixwazim kurmancî bixwînim. Xwendina me a kurmancî, dixwazim xwendina xwe bikemilînim. Em dixwazin vegerin serê kanê bi zimanê xwe ê dayikê bixwînin. Dixwaz vegerin serê kanê, yani bona em zimanê xwe kurmancî bixwînin ê dayikê. Ma bes 7 salê me em teibîn vir em mirin. Heyata me li vir de mirî. Me tu heyat me li vir xweş negît, ne tu xwendin ne tiştek. ونريد العودة إلى قرانا، وراح من قرية الريحانية، وراح مستقبلنا، ونريد مدارس، ونريد الأرقام يشيلونها، راح مستقبلنا بالمخيم. نحن أطفال وضغوطات علينا ما يصير. نريد العودة إلى الجري الريحانية، افتحوا لنا الطرقان ما يصير، راح مستقبلنا. نريد مدارس، نريد واحد يحقق أحلامه، ما يصير يشد بالمخيم ومضغوطين بهالضغط. نريد الرجعة إلى قرية الريحانية، ونحن نريد افتحوا لنا الطريق عن الأرقام وما يصير، والمدارس، ونريد يعني المساعدات، ونريد منكم كل شيء، والتعويض تنعمر البيوت، القريات تهدمت، ما يصير هيك. وإحنا نطالب إن 7 سنين أطفالنا مهجرة، لا مدرسة لا شيء، يعني ولا حتى المساعدات انقطعت عنا. يعني لإيمت هالحل هذا؟ لإيمت؟ لإيمت؟ ولوين؟ ما نريد مدرسة لأطفالنا، ما نريد نستقر نكون على بيوتنا قبل شتان، عمرنا غرفان، عمرنا شيء نقعد بيه نستر. يعني ما يصير. لحد وين؟ لحد وين نظل نستنى؟ نريد نترجى العالم كله ينظر لنا بمنظار انه احنا بحاجة كل شيء، بحاجة المساعدة، بحاجة البناء، بحاجة الكهرب، بحاجة المي. يعني خط زرقان مدمر كامل، العريشة مدمرة، الجوزلية مدمرة، هالعالم هاي كلها لوين يعني؟ أكيد على نفسيتهم، أكيد على دراستهم، أكيد يعني العجان بالشوارع.